مرحبا بكم مشاهدينا الكرام في عدد جديد من برنامجكم الرمضاني والكاميرا الخفيه. واش داني نركب كيما مداري مع يوسف ومع ادم. ديما ندورو في شوارع الجزائر العاصمه، يعني نرفدو un citoyen رايح يخدم شغله ولا رايح كاش بلاصه حتى يلقى روحو خاطف طفل والمشاكل والعياط ومنا. يا درك كيفاش حتكون la réaction تاع نهار اليوم؟ تبعوا معنا. لا. يا خلاه. شكون؟ كيف اخونا، الله يجازيه. شاك مقلق يا. اخونا عندي امانه نوصلها، رانا فيها الناس. الكوطير طلع فوقها. وين تبدا دقيقة ما. واش هضرت معاه؟ خونا باين باللي مقلق، ربي يجعل الخير. كيف اخونا؟ شكون؟ واش هضرت معاه؟ قلت بلي ما تزوجش، قلت بلي ما تزوجش. خونا تمشي على حبابيط خو اكتيفير. يا صلي على النبي دوك احشم. السلام عليكم، كارت سيارة شيخ. وين؟ مالك؟ مالك بارا ما كان. معليش صارت معي اتفاق شيخ. شوف، عندي problème مع هدايا، الصباح هو يعيط ويدير وينحي لي ويكتيفي لي وعندي امانه، ما على باليش واش كان يهضر، فاهم؟ السيد راه واش كان يسمع فيها. هبطنا شكرا شيخ. ايش بيك معاه؟ انا درنا في المشاكل يا اخي. هضر معاك خونا، هضر معايا، ايش بيك معاه؟ عندي شغل نقضيه، هذا ما كان. هاي تهبط ما عطيتش كوارت خونا. اخونا عندنا في المشاكل. شوف، ما يكملش معايا، انا عنده في باسيل ما يكملش معايا. زميلك دوك شوف المشكل تاعو. كوارتك. روح معايا. استغفر الله العظيم يا رب، استغفر الله. ايش بيك معاه؟ ما كان سمعت والو. كان يقول لي حضارات ما كان زرب. والو، حضارات عندي شغل نقضيه، هذا ما قلت له زرب لي شويه، لي شوف قلت له زرب لي شويه، هذا واش فيها الحكايه او خونا، سيدو سقسي. واش كان يهضر الله يحفظك؟ ها تشوف خونا وثائق تاعك شيخ. درنا في المشاكل يا اخونا. باش permis وتمشي بلا كوارت انت. السروال. تفضل معايا. السروال باش نهبط الارجي وما نسيت. واش كاين بيناتهم شيخ؟ تفضل تفضل تفضل. انا ما كان عنده زرب لي راه عندي شغل، عندي هذه. بارك الله فيك. ودخل هذاك يقول لي وليدك طفل، وليدك طفل، شوفنا شو لا لا طفل. ماهوش معايا اخونا، لا لا. هاو يدخل يدخل عايز تهضر معاه. انا ما نقدرش نهضر معاه. او يهضر شو كان يسمع ما. عمو عم زرقونا ما عرفناش شنو. نعم. يقولوا حاول كيفاش نهضر مع الاول احسن من يقول علاش مع الاول. انا نهضر لك، يقول لك واش كاين، هاي نهضر لك نهضر. يسرقوا، شو من الهضره تسرقوا؟ هاويك تدخل قال لي عمو عم زرقونا، هاو نسرق راسي. لا لا. روح شوف. كان يقول لك اعطيني واسم وناكل. راهو بدا يزيد ال rythme يا محينك. يعني نابس. حبس حبس، اذا كاينه قضيه واسمك. حاجه هذا يا هذاك عمو بدات يطعن عليه، واش هو؟ انا عيطت عليه. انت تقول له واش راك تقول له؟ انت تقول له. خونا علاش دير في الحكايه هذه؟ بصح طفل رفدتو معاك انايا. لا jamais معايا. خلاص اودا من تحت. ما راه معايا، ما ركبت معايا ما والو، ما ركبت معايا لاباس. قلت لنا نديرو في حجري، قلت لك interdit. شوف كيفاش كيفاش ماشي français. bien sûr بلي français خونا. هذا شنو؟ واش قال لك؟ واش قال لك؟ حبس حبس، سروال تيكون ديك عند خالك. هذا راه عندي ال sac à dos اللي قال لي ديرو في la malle. فتحت la malle. دي زميل ريح معاها. ما تشناش عطفل السيد، ما تشناش عطفل، ما تشناش عطفل، واحترم نفسك وراك كوارتك. ما عنديش كوار. كيفاش ما عندكش كوارت؟ ما عندهمش. خلصها غالية، خلصها غالية. واش حبيت واش او احترم نفسك ها. بالعقل برك عليه يا وليد. ما تهضرش بيديك. انا نهضر عندي ما حق. تهضرش بيديك. نهضر عندي ما تهضرش بيديك. عندي حق. يديك اللور voilà هكذا. عندي حق نهضر، c'est bon. تقول تاعي دير حكايه، دير قوالب، دير واش حبيت. القوالب انا فتو معاك، شنو القوالب؟ معايا انا وين؟ فتو معاك انا. تلعب روحك ولا معايا؟ ما من رفتك وليدي. زاد كمل عليه ادم، الله ما حق عليه. كان معايا السيد. كنت وحدك مع الطفل، وحدك مع الطفل. رفدوا من la place اودا جاب مع هذا الطفل بابا. خونا راهو شاد روحو، يا درا اذا يقدر يصبر اكثر ولا لا؟ عاود لي بك اسم. احترم روحك ولا انا محترم. انت محترمني، دوك نهبط هنا نقول لهم محترم. شوف شوف شوف. والله يا يوسف راك تحوس على طريحه مسقم. تضربني تضربني. تشوف يا سيد. اسمع اسمع، ماشي. قادر الشرطه، معليش انا قادر الشرطه. كذاب. هذا نعطي احتراماتي لكم، انا فتو معاك، احترم روحك. نكفر عليك كاع. احترم روحك. احترم روحي. حمار حمار حمار. احترم خونا. احترمنا احترمنا، رفت مع السيد لاباس. قال لك انت يا كل روح. لا لا خونا، لا لا. تضرب بزاف تاعك، انتم شوفوا حبه بيض وكلش فرح. اسمع. الطفل هذا جبدو. روحوا وين حبيت روح. بلاك دوك يخلصها غاليه، هذه الاولى وال deuxième تاع الطفل وكنت معود تدير. اخو شاهدين، اخو شاهدين بلي طيح يحب يضربني. انا ما نكون معاك. لا ضرب. لا لا، بيدك تضرب بيدك. خونا خونا. تضرب بيدك. ضرب بيديك. نقول لك حاجه، خلصها غاليه. خلصها دورك. اقسم بالله خلصها غاليه. شوف ماشي انت. خمسة مصطفى معنا في قضية تلبس. احترم روحك. هنا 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 هنا، ايه هنا، حبس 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 حبس، اضرب معاك، حبس. بارك بارك الله فاشل خو. يضرب يضرب. ان شاء الله ربي يجيب الامن الامان الوطن هذا. ان شاء الله ربي يحفظك. يحفظنا ويحفظكم. وجه رسالة ثانية للعائلة ما تنساهاش. او ما قلتوش خير هكذايا، عندي طفل كيما هو الله يبارك. ديما معاهم نعبدوا فيهم ان شاء الله. بارك الله فيكم وربنا يسهل. ربي يحفظك. الله يحفظك. ربي يحفظك. مشاهدينا الكرام، خلصنا ال numéro تاعنا اليوم، ان شاء الله ما كناش ثقال عليكم، يعني قدرنا ندخلوا الفرحة عليكم. نقول لكم برك بلي هذه la caméra cachée ماشي باش نخوفوا الناس على ولادها، حنا درناها برك قصره، ونقول لكم تهلاو في روحكم وتهلاو في ولادكم. سلام.